اعتداء إرهابي يستهدف نقطة أمنية للجيش العراقي بناحية العظيم محافظة ديالى. الاعتداء الإرهابي أسفر عن استشهاد 11 مقاتلا من بينهم ضابط برتبة ملازم. مراقبون للشأن الأمني أكدوا على ضرورة رفع مستوى الانتباه والحيطة والحذر وعدم الغفلة ومنع الإرهابيين من استغلال أي ثغرة لتنفيذ مخططاتهم الإجرامية. يفترض أن يكون هناك حيطة وحذر، وهناك اعتماد على ما يطلق عليه بوسائل الإنذار المبكر وعني بها الكاميرات الحرارية. مسألة تمكن هذه الجماعات من اختراق التحصينات وتجاوز أو تخطي الإجراءات الإلكترونية بالنسبة للكاميرات الحرارية، يعني هناك تراخي في مسألة المتابعة والرصد لهذه الوحدة، وأعتقد هذه تحتاج إلى إعادة نظر وإلى رفع منسوب الحيطة والحذر في هذه الفترة، لا سيما أنه احنا في اشتباك ميداني وهناك احتمال لتحدي أو تهديد عبر للحدود. تنفيذ العملية الإرهابية ونجاحها في استهداف مقر للجيش العراقي يؤكد بأن المجموعة الإرهابية خططت لتنفيذها، وهو مؤشر على ضعف الجهد الاستخباري وعدم تنفيذ خطة الانتشار الليلي والكمائن المفاجئة، وهو ما أتاح للإرهابيين تنفيذ اعتدائهم الإرهابي دون أي ردة فعل للقوات الأمنية. ما حصل بالتأكيد هو مؤشر على ضعف في الجهد الاستخباري، لأن هذه العملية هي عملية مدبرة وليست عملية مصادفة بالنسبة لعصابات داعش الإرهابي. يعني أقل فترة زمنية أسبوع هم يراقبون هذه النقطة. لا بد أن يكون هناك توعية، رفع بدرجة الاستعداد القتالي بالنسبة للجنود والضباط الماسكين للأرض، وحيطة وحذر طبعا. هذه الحيطة والحذر بها إجراءات، وهي ليست فقط يعني ينتبه أو يجلس، لا، هناك إجراءات، إخراج كمائن، إخراج نقاط رصد. تكرار عمليات استهداف القوات الأمنية في ثكناتها العسكرية من قبل الإرهابيين مؤشر خطير يتطلب خططا أمنية فاعلة للحد من هذه الخروق ومتابعة ميدانية من القيادات العسكرية. من بغداد، حسام التميمي، العراقية الإخبارية.